Story time with Yabunaya Singapore! Yay! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Siti Akila from Yabunaya, and today I will be reading for you this book, an Arabic Ramadan book called عندما دق الباب. Before I begin, I would like to share some little synopsis about this book. What's so special about this book is that it introduces a Middle Eastern Ramadan tradition, that is the fanus, as you can see here. To welcome the month of Ramadan, they will light up in the dark, in the streets, and in homes too. Let us begin. يا بني هيا نقرأ معا. Let's see. Oh, before I forgot, it's قصة تغريد تعرف النجار ورسوم من ريم العسكري. بسم الله. في أحد أيام الجمعة بعد وجبة الغداء قالت لنا ماما: شهر رمضان على الأبواب، ما رأيكم لو نزين البيت بفوانيس رمضان مثل كل عام؟ قلت بحماس: ياي! سأنادي صديقتي ريهام لتساعدنا في صنع الفوانيس. حضرت ريهام فرحة وهي تقول: لقد ساعدتني يا نغم بتزيين شجرة العيد الميلاد وتلوين بيض عيد الفطر، وها أنا سأساعدك في صنع الفوانيس رمضان. عملنا 30 فانوسا كبيرا وصغيرا بألوان زاهية، وبعد أن انتهينا كتب كل واحد منا بسرية تامة فوازير ونكت على بطاقات، وفي كل فانوس وضعنا بطاقة. أها، ما أجمل منظر الفوانيس الملونة معلقة في غرفة الجلوس. قلت ريهام: هذا تقليد ابتكرته عائلتنا. كل ليلة بعد الإفطار نقوم بإنزال أحد الفوانيس، نقرأ ونستمتع. قلت لريهام: هذا تقليد ابتكرته عائلتنا. كل ليلة بعد الإفطار نقوم بإنزال أحد الفوانيس، نقرأ ونستمتع بما كتب على البطاقة، وتنتهي الفوانيس بانتهاء شهر رمضان. قالت ريهام: إنها حقا لفكرة جميلة. ثم ذهبت ريهام إلى بيتها وهي تحمل فانوسا مملوءا بحلوى رمضان. وبعد أيام قلائل ثبت شهر رمضان وبدأنا نصوم. كان هذا أول رمضان أصوم به يوما كاملا. جعت وعطشت كثيرا خلال النهار ولكنني لم أفطر. وفي المساء جلست على المائدة الإفطار مع عائلتي فخورة لأنني صمت مثل الكبار. بعد الإفطار أنزلنا أول فانوس، وكان في أول بطاقة نفتحها هذه الفزورة: شيء معلق على الحائط يتكلم ولكنه صامت ولا يعيش أكثر من سنة، ما هو؟ وصاحت جدتي: التقويم، الرزنامة طبعا. وكم ضحكنا عندما سحبت جائزتها، وكانت حلوة على شكل لحاية مصاصة. فجأة أبرقت السماء وأرعدت وتذبذبت الكهرباء للحظات، ثم حل ظلام دامس.
صاح الجميع: انقطع التيار الكهربائي، يا للأسف. ساعدنا ماما بإضاءة الشموع، ومن بعيد بعيد سمعنا صوت طبلة مثل طبلة المسحر: بوم با با بوم بوم. قال بابا: أمر غريب، حقا أنا نسمع طبلة المسحر بعد الإفطار. اقترب الصوت شيئا فشيئا فشيئا، وما هي إلا لحظات حتى سمعنا 3 نقرات على الباب. تك تك تك. صرخ بابا قائلا: من الطارق؟ من على الباب؟ ولكن أحدا لم يرد. وبكل بطء فتح بابا الباب، وعلى عتب البيت وجدنا سلة كبيرة من القش فيها هدايا ملفوفة وبعض من حلوى رمضان اللذيذة. صحنا قائلين: من أرسل لنا هذه السلة يا ترى؟ نظرنا حولنا لعلنا نرى من تركها، ولكن دون جدوى. قال مازن: دعونا ندخل السلة إلى البيت. شددنا ودفعنا، ولكن السلة بقيت مستمرة أمام الباب. قالت ماما: أف، لنتركها حتى الصباح، لعلنا نجد طريقة لإدخالها إلى البيت. وبكل حماس أخرجنا منها الهدايا الصغيرة وحلوى رمضان اللذيذة، ولكن ما إن أغلقنا الباب حتى سمعنا نقرا على الباب مرة ثانية: تك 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 تك. فتحنا الباب بسرعة فوجدنا السلة أمامنا تهتز يمينا وشمالا. استغربنا جميعا وصحنا: هذه السلة ما بها؟ ماذا تريد منا؟ ابتسمت جدتي وقالت: أظنني أعرف ما تريد السلة. رمضان هو شهر العطاء، إذا مثل ما أخذنا علينا أن قلنا بصوت واحد: نعطي. أحضرنا بعض الألعاب والملابس والأطعمة المعدة للتوزيع، وبالسرعة وضعناها في سلة رمضان، وتركنا السلة العجيبة خارج الباب البيت. وما هي إلا لحظات حتى سمعنا صوت طبلة المسحر من بعيد: بوم با با بوم بوم. فتحنا باب البيت بسرعة، فوجدنا أن السلة قد اتفقت. صحنا قائلين: أين اختفت السلة؟ من أخذها؟ ولكن فجأة عاد التيار الكهربائي إلى البيت، وعدنا لمشاهدة برامج التلفاز وأكل القطايف، ونسينا موضوع السلة. وفي تلك الليلة نظرت إلى النجوم من نافذة غرفتي، وحلمنا أنني ركبت في سلة رمضان العجيبة. طارت بي سلة عاليا عاليا فوق المدينة. كانت فوانيس رمضان معلقة على السلة،
تلألأ وتشع في السماء حتى كادت تعلق بهلال رمضان. فتحت عيني ومازن يهزني يقول يا نغام حان موعدنا السحور. نظرت من النافذة إلى السماء أبحث عن السلة. النجوم تلألأ هنا وهناك، وذيل السلة المصنوع من فوانيس رمضان ملونة يختفى بينها. كم أشعر بالنعاس، أريد أن أعود إلى النوم. ولكن مازن ما زال يحزني وهو يقول موعد السحور يا نغام، استيقظي. وصدق الله العظيم. That's the end of this wonderful story about Nugam and her family and the Middle Eastern tradition, Ramadan tradition of the Fanus. I hope you enjoyed it. For more videos about storybooks, you may visit our YouTube page, Ya Bunaya SG. Remember to subscribe and like and share our videos. And if you'd like to know about Ya Bunaya, do visit our Instagram page and follow Ya Bunaya SG. That is all for today. Ramadan Mubarak. Ma'asalama. Thank you for watching Story Time with Ya Bunaya Singapore. Wala,